السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات قناة المحترف العالمي. النهاردة الحلقة هتتكلم عن كنترول دي اكس مكنة كارير، واللي هيشرح لكم النهاردة الدرس المهندس حسين. وتابعوا معنا الشرح، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. الثاني وكيل الكباس الأول، 3 فاز بتوع البلور الكوندنسر، 3 فاز بتوع الفان بلور الفان. تمام كده. في 3 فاز بداية راح للفاز سيكونس، وفي فردة كهرباء فازة يوحد الفاز سيكونس عند نقطة 11. النقطة 11 مخرجة من الفاز سيكونس كهرباء ل 14. من 14 الفاز سيكونس راح للسرموستات، راح كهرباء للسرموستات. تمام كده. وده طبعا الكهرباء بتاع الفانة من السرموستات جاية اطلقت اللي هو كونتاكتور الفان. تمام. وده طبعا الهيترات، فردتين مجرين من السرموستات الهيترات. تمام. وده الفردتين بتوع الكباسين، فرد الكباس الأول وفرد الكباس الثاني. تمام كده. الفردة بتاعت الكباس الأول تمام راح لللو بريشر، خارجة من اللو بريشر. تمام. راح للهاي اهي بدون ده بتاع ده الكباس الأول هو الكنترول بتاعه خاص بيه، خارج من هنا من الكباس من تركيب السرموستات. راح لللو، خارجة من اللو داخلة على الهاي، خارجة من الهاي هنا رايحة فين؟ رايحة للتايم ديلي، خارج من التايم ديلي اللو داخلة على الهاي، خارجة من الهاي هنا رايحة فين؟ رايحة للتايم ديلي، خارج من التايم ديلي، خارج من التايم ديلي رايحة النورمال كلوز والأوفرلود، خارج من النورمال كلوز والأوفرلود داخلة على نورمال اوبن موتور الكوندنسر، وخارجة من نورمال اوبن موتور الكوندنسر. تمام. رايحة على كويل فردة الترجيل بتاع الكباس الأول. تمام كده. فردة الترجيل من السرموستات للكباس الثاني، خارجة منه داخلة على اللو، خارجة من اللو داخلة على الهاي، خارجة من الهاي رايحة فين؟ على التايم ديلي. التايم ديلي خارج منه رايحة فين؟ رايحة على النورمال كلوز الأوفرلود، خارجة من النورمال كلوز الأوفرلود. تمام. رايحة على فردة الترجيط والكونتاكتور، خارجة من فردة الترجيط والكونتاكتور رايحة على نورمال اوبن، نورمال اوبن.
نورمال اوبن، رايحة على نورمال اوبن الكباس الأول. تمام كده؟ نورمال اوبن الكباس الأول رايحة على تنقيط كونتاكتور موتور وكوندنسر. تمام كده يا كبير؟ يا ريت تشتركوا